الإخوة والأخوات، السلام عليكم. اليوم غادي نتكلموا على واحد الموضوع بغاية الأهمية، وهو لو بي بلا و لو بي كرو. قبل ما نعرفوا على المشاكل اللي كيديروها هاد جوج ديال الحالات ديال الرجل، غادي نعرفوا أولا شنو هو لو بي كرو و لو بي بلا. لو بي كرو تيكون على هاد الشكل، أن لوس كالكانيوس هذا l'os du talon ديال الكتم تيكون فيرتيكاليزي، et les méta aussi, le premier rayon هذا تيكون فيرتيكاليزي. l'appui كتكون غير على القدم وعلى هاد لي تيت ميتا اللي هنا. l'arche تيكون très prononcé، هاد القوس ديال الرجل تيكون باين. اذا باش كنعرفوا كاين اولا ليكزامان كلينيك، باش تيجي المريض تنشوفوا رجلو هي الاولى، تنكون عندنا فكره انه عنده ان بي كرو. من بعد كندوزو ليكزامان بودولوجيك، حيث كيطلع فوق لو بودوسكوب، ولومبرانت البصمه ديال الرجل كتكون على هذا الشكل هذا. اذا الوزن كامل ديال الجسم تيكون على هذه المنطقه هذه ديال القدم وعلى هذه المقدمه ديال الرجل. كذلك ندوزو واحد لا ماشين اون اوتر اباري، نوتر اباري ان كابتور ديال لي زابوي. من بعد كنطلبوا من المريض يدير واحد لو راديو دو بي. لي راديو دو بي كيبينوا هنايا على هذا الشكل، مثلا هنايا كيعبر لو راديولوج تيعبر هاد لونغل، هاد الزاويه هادي اللي كتكون ما بين هاد العظم ديال القدم لو كالكانيوس اي لو بروميي ميتا، لو ميتا تارسيان الاول. عند الانسان العادي تتكون ما بين 125 حتى 120 درجه. اما فاش تتكبر هاد الزاويه هادي، انه فاش تتكبر هكذا يعني لو بي الي بلا. فاش كتنقص على 120 انه سي ان بي كي كرو. المشاكل ديال لو بي كرو متعدده، بحيث ان عندما تيكون الانسان الوزن ديالو كله تيكون تيهبط على القدم وعلى مقدمه الرجل، انه كتسبب في واحد الالتهابات. الالتهابات اولا نبداو بالقدم. القدم كما تشوفوا هنايا لانسيرسيون ديال لي طوندون ديال الرجل، لي موسكل انترانسيك دو بي هنايا. فاش تنبركو عليها وتنصدمو عليها النهار كامل في الخدمه ولا في اي حاجه، كتوقع واحد الالتهابات هنايا، وكتسبب في ما يسمى بليبين كالكانيا. هذيك ليبين كالكانيا اللي تيسميوها الناس بحال الشوكه كتكون هنايا، هي ماشي شوكه ولكن كتبان في الراديو بحال شوكه، ولكن هي سيتون انفلاماسيون، هو التهاب ديال هذه المنطقه هذه ديال هذا لو طوندون اللي تيكون لاصق هنايا في لو تالون، في هذا لوس دو تالون لو كالكانيوس. ثاني حاجه او نيفو دي ميتاتارسيان، لي تيت ميتا، تيكون الام والتهابات هنايا في هذه المنطقه هذه، حيث انه من هنايا اونتر لي تيت كيدوزو لي نير وهذا الالتهاب تيسبب في الام في المشي ولا في لا كورس ولا في اي حاجه. ثاني حاجه لو بي بلا. لو بي بلا لانفيرس، العكس ديالو، ان لا باز دو بي كتكون مسطحه هنايا. لارش دو بي الي بريسك ابسون، ما تيكونش كاع لارش دو بي، ان الرجل كتهبط حتى لو ميديو بي ما تيكونش مقوس، تيهبط هكذا. وهذا عاوتاني كيبان في ليكزامان بودولوجيك، حيث في البودوسكوب كتبان البصمه ديال الرجل على هذا الشكل هذا كله، على هذا الشكل. في ليكزامان راديولوجيك ما عنديش اون راديو، ولكن لارش لونغل دو لارش دو بي تيكون فايت 125 درجه، بارفوا تيوصل حتى ل 160 170 درجه، تيلمون الي بلا. اذا حتى هاد الباثولوجي كتسبب في الم في الرجل، حيث ان التوازن ديال الرجل كيكون ما بين لي طوندون و لي ليغامون اللي كيجمعوا العظام ديال الرجل، لحقاش الرجل متكونه من عظام
عدة، ولو ميديو بي خاصة من عظام صغيرة جدا. إذا شنو كيوقع؟ أن فاش لو بي يكسافيس كيهبط il tourne غالبا il tourne comme ça وكيتسبب في ألم في لاشوفي في الرجل كذلك. هنايا ألم في الرجل في البلون دو بي هنايا لحقاش هنا لي موسكل يسيتير و il provoque ce qu'on appelle des aponevrosites. هاد لابونيفروزيت هي واحد الغشاء اللي تيكون في الرجل هنا كي انكستونسيبل ما كيتجبدش عاده، ولكن سور لا فورم ديال لو بوا تيتجبد تكون عليه واحد القوه، واحد لا تونسيون اللي تيبروفوكي واحد لي ميكرو تروما، واحد الالتهابات ايضا واللي تتسبب في الام في الرجل. ان الانسان ما تيبقاش يقدر يمشي لواحد الدرجه، ما تيبقاش يقدر حتى يتحرك من بلاصتو. اذا كما تنقولوا وكنتم في الفيديو السابق، الوقايه دائما خير من العلاج. بالطبع كاينه الجراحه اللي تيخليوها هي اخر حاجه، ولكن قبل نقدروا نديروا واحد لا بريفونسيون بلي سيميل اورثوبيديك ولا لي زورتيز بلونتير. بالنسبه للرجل المقعره البي كرو، إذا on préconise بالنسبة لي بودولوج ولي بودورتيزيست ولي زورتيزيست أنهم يصوبوا دي سيميل فيهم كيديروا لو سوتيان دو فوت، أن الرجل غتولي تهبط كاملة على الأرض، ان سوتيان. هاد لاغش هذا كنقصوا منه إذا باش تهبط هنايا. لو طالون إلا كان التهابات فيه كنديروا مواد ديموس باش امورتير لو با. ولا كانت الام هنايا سكون ابل لو سيندروم دو نورتون هنايا، اذا كنديروا واحد لابوي ايسي، واحد لابوي ريترو كابيتال هنايا باش لي تيت ميتا يتفرقوا على بعضياتهم ولي نير اللي كيدوزو بيناتهم يكونوا مرتاحين، ما يكونوش التهابات. وهاد لي سيميلاتور تيعطيو نتائج جد جيده، ما عدا بعض الحالات اللي تكون جد متطوره واللي تكون عندها عواقب على لا شوفي ولا على لي لوس دو بي. هنا كتبقى الجراحه هي الحل الاخير. كذلك بالنسبه لو بي بلا، لو بي بلا لي لارش دو بي ديالو مشى ما كاينش لارش يعني هبط، حتى هنا كذلك كنديروا ان سوتيان دو فوت باش نعاودوا اون كروز لو بي، نعاودوا نصوبوا هذيك لا فورم ديالو العاديه. غالبا لو بي بلا تيكون متصاحب مع لو فالغوس، الفالغوس دو لاريور بي، يعني مؤخره الرجل كتدخل لداخل، اذا كنديروا هنا ان اليمون سوبيناتور اللي تيرجع الرجل لاكس ديالها. وبالنسبه الاضرار اللي كتسبب في لا شوفي كتنقص لحقاش هنايا فاش الرجل كتهبط، اذا كيكون ان ايتيرمون ديال لي طوندون ولي ليغامون واللي كيتسبب في الم كذلك وواحد الاعاقه في المشي. نقطة أخيرة وهي أنه كاين الناس اللي عندهم دي بي بلا دي بي كرو كي سون إتنيك، ما كيتسببوش مرض، ما عندهمش حتى شي حاجة، عندهم دي بي كرو نشوفوهم في البودوسكوب ولكن ما كيسببوا لهم حتى شي ألم ولا حتى شي حاجة. هادو ماشي ضروري أنهم يديروا لي سيميل أورثوبيديك. فوالا، نتمنى تكون هاد النصائح مفيدة ونتمنى الصحة للجميع. شكرا لكم وإلى اللقاء في موضوع آخر إن شاء الله. السلام عليكم. الرجل العادية ديال الإنسان العادي كيكون ليزم كونتينيو هنايا، ولا بيو لي زومبرانت نتاعو البصمة على الأرض كتكون هنايا وفي الجنب هنايا. لو بي كرو كيكون لابوي غير هنايا الفوق وفي الطالون، وهنا كتكون خاوي ليزم إلي ديسكونتينيو. و لو بي بلا كيكون ليزم لومبرانت تتكون كامله على الارض، وهنا كتبان بان لو بي كومونس يبدا كيتعوج في لاغيير بي اون ديفورماسيون اون فالغوس. هنا الصوره هنا كتمثل العظام اللي كتكون الرجل
كما تشوفوا كاين بزاف ديال العظام خاصة في هذا لو ميديو بي اللي تتكون من عظام صغيرة. الصورة الثالثة هنا كتبين لارش دو بي، القوس ديال الرجل هنايا. هنا العظام كيكونوا مرتبطين بعضياتهم بلي ليغامون، وفاش تيكون شي مشكل راه تيكون لاختروز في هاد العظام هنايا، وحتى في المقدمة هنايا في ديال لو بروميي غاية. شكرا.